صباح الخير يا جماعة، ازيكم عاملين ايه؟ حلقة النهاردة حلوة وهتعجبكم جدا. حلقة النهاردة خاصة بتليفون غريب، إمكانيات قوية جدا وسعر فعلا رخيص. خاصة إن أنا اليومين دول بدور على كل التليفونات اللي نازلة جديد سعر رخيص زي ما بيقولوا، بسبب الأزمة عندنا الاقتصادية اللي موجودة في مصر وغلو الأسعار. التليفون النهاردة اللي أنا هستعرضه معاكم النهاردة، لما شفت الإمكانيات بتاعته القوية خاصة البروسيسور والشاشه والامكانيات القويه في البطاريه، وخاصه ان هو مخصص للالعاب، وشفت سعره قعدت يوم بالكامل اتاكد فعلا من السعر اللي نازل بيه. ويا رب التليفون ده ينزل الشرق الاوسط عامه او الخليج ومصر خاصه. التليفون اللي معانا النهارده هو الاونر اكس 40 او 40 جي تي. التليفون ده بيقدم امكانيات قويه رائعه خاصه لمحبي الالعاب، وبالتالي طبعا اكيد الكاميرات بتاعته بتبقى قويه وصناع المحتوى يقدروا يعتمدوا عليه اعتماد ذاتي. التليفون بيقدم فعلا معادله قويه امام سعر قليل جدا في السوق العالمي. يلا مع بعض نتفرج على التليفون ونعمله ريفيو ونشوف التليفون ده بيقول ايه بالظبط. التليفون اللي معانا النهارده هو الاونر اكس 40 او 40 جي تي، وخليكم معانا لغايه اخر الحلقه عشان تعرفوا سعر التليفون. يلا بينا. أعزائي المشاهدين في كل مكان، ازيكم واخباركم ايه؟ يا رب تبقوا بخير. اهلا بيكم في حلقه جديده من حلقات قناه ثاندر للتكنولوجيا والمعلومات. وطبعا معاكم اخوكم اشرف. طبعا اليومين دول زي ما انا قلت لكم انا بدور على التليفونات الرخيصه اللي موجوده في السوق، واللي بتقدم اعلى امكانيات لحضراتكم في قلب الغلو اللي موجود في البلد، بحيث ان انا اقدر احط ايدي على التليفونات دي واقدر اقدمها لحضراتكم. طبعا مش هنسى طبعا التليفونات الفلاج شيب. اول ما اي شركه بتطرح التليفونات التقيله دي انا ببتدي اناقشها مع حضراتكم واعمل لها الريفيو اللي يعجب حضراتكم ان شاء الله. التليفون اللي معايا النهارده وانا بدور على التليفونات استغربت جدا من السعر بتاعه، لان الامكانيات اللي انا هقولها لحضراتكم امكانيات قويه وجباره، خاصه انه بيمتلك بروسيسور قوي وشاشه قويه وبطاريه وامكانيات تقيله. وقصاد الكلام ده هتلاقوا فيه سعر قليل جدا، وهتعرفوه ان شاء الله في اخر الحلقه. عشان كده خليكم معانا وتتابعوا اخر الحلقه ديت واعرفوا المواصفات بتاعه التليفون ده. التليفون اللي هنقوله النهارده هو من شركه اونر اكس 40 او اكس 40 جي تي. التليفون ده بيمتلك مواصفات قويه هنستعرضها مع بعض. فوق كده السعر بتاعه جميل جدا جدا جدا، وهيبقى مفاجاه للناس. يلا مع بعض نستعرض التليفون ده. وزي كل حلقه مش هنسى اوصي حضراتكم ما تنسوناش السبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، الكومنتس، وهنرد على حضراتكم على طول. زر الجرس لو سمحتم فعلوه. صندوق الوصف اسفل الفيديو هتلاقوا فيه لينك من شركه جوميا. استاذنكم خشوا خدوا فكره عن المعدات والموبايلات والاكسسوارز اللي عاملين عليها اوفرات. لو عجبتكم حاجه اشتروها دعما للقناه. يلا مع بعض نستعرض التليفون اللي معانا النهارده، الاونر اكس 40 جي تي او اكس 40 جي تي. يلا بينا. التليفون أعلن عنه في 13 أكتوبر 2022، وابتدى يطرح للبيع عالميا 18 أكتوبر 2022. إمتى هيجي مصر أو ورود أي أخبار عنه؟ حتى الآن لم تأتي أي أخبار، ولكن الإشاعات بتقول برضو إن هو يبتدي يطرح على شهر 1 أو 2 السنة الجديدة. لو جت أخبار جديدة إن شاء الله هبلغ حضراتكم. أبعاد التليفون ده 166.1 في 75.8 في 8.5 ملم. الوزن المقدر للتليفون ده 199.5 جرام. التليفون بيدعم شريحتين اتصال، وطبقة الحماية الأمامية من نوع الجوريلا جلاس 3، الفريم والظهر من البلاستيك، وشكل الكاميرات موجودة في دايرة في الخلف، في المنتصف كلمة جي تي، وبينزل منه لون مميز جدا اللي هو الفسفوري في الأسود المضلم.
علاوة ان شكل التصميم بتاع الشكل اللي قلت لحضراتكم عليه واللي هتشوفوه في الصور شكله شيك جدا وجميل جدا، خاصة للي بيحب الألعاب أو الجيمز على التليفونات. نيجي بالنسبة للشاشة، الشاشة من نوع الاي بي اس LCD 16 مليون لون. الريفريش ريت بتاعتها او التردد 144 هرتز. انتوا متخيلين الرقم يا جماعه؟ التليفون ده فيه تردد الشاشه 144 هرتز. النتس بيوصل ل 750 نتس، بدعم ال HDR 10. مساحه الشاشه 6.81 انش، شاشه كبيره. بقوه استحواذ 89.2%. ريزولوشن الشاشة 1080 في 2388 بكسل بقوة 385 بكسل لكل انش. وطبقة الحماية الأمامية هتبقى من نوع الكورنينج جوريلا جلاس 3. نيجي بالنسبة للسيستم اللي هيبقى مع التليفون، هيبقى مطعم بأندرويد 12 بالواجهة بتاعت انر ماجيك UI 6.1. نيجي بالنسبة لنقطة القوة للتليفون دي او للتليفون ده، هيبقى من شركه كوالكوم سناب دراجون 3800 5G بروسيسور. قبل ما اخش اتناقش فيه وافصله، بروسيسور من العيار التقيل القوي، الاعتماديه بتاعته 5 نانومتر، كان بتاع السنه اللي فاتت. زي ما احنا عارفين البروسيسور ده اوكتا كور او ثماني النواه، بينقسم كالاتي: نواه اولانيه ده الكاستم او القويه جدا بقوه 2.84 جيجا هرتز كورتكس X1، 3 أنوية متوسطة بقوة 2.42 جيجا هرتز كورتكس A78، وأربع أنوية الموفرة للطاقة بقوة 1.80 جيجا هرتز كورتكس A55. الجي بي يو من نوع الأدرينو ال 660، ما بيركبلوش كروت ميموري، ولكن بينزل بذاكرة واحدة 256 جيجا بايت أو نوعها UFS 3.1 قوية، برامات او بينزل على نوعين. الرام الاولاني بينزل 8 جيجا بايت مع نفس الذاكره، والرام الثانيه 12 جيجا بايت رام برضو مع 256 جيجا بايت. نيجي بالنسبه للكاميرات الخلفيه، زي ما احنا قلنا هي داخل دائره، 3 كاميرات تريبل محطوطين في دايره سوداء بداخلها شكل او فريم كده من الفسفوري، وفي النص كلمه GT متوزعين ثلاثيه على الدايره بشكل شيك قوي وانيق، مع الفلاش اللي موجود معاهم زي ما في الصور باين. الكاميرا الرئيسيه 50 ميجا بكسل فتحه عدسه 1.8، ودي عريضه بتدعم البي دي اف والاوتو فوكس والاو اي اس. الكاميرا الماكرو 2 ميجا بكسل فتحه عدسه 2.4. كاميرا الدبث او العزل بقوه 2 ميجا بكسل فتحه عدسه 2.4. معاهم ال اي دي فلاش بيدعم تصوير البانوراما والاتش دي ار. الفيديو بيوصل تصوير فيديو ال 4K بفريم 30 فريم بير سكند قوي، وكاميرات قويه وتصور بطريقه رائعه. الكاميرا السيلفي الاماميه فهي في المنتصف في الاعلى، عباره عن ثقب او نقطه كده هول بانش بقوه 16 ميجا بكسل فتحه عدسه 2.5، ودي عريضه بتدعم البي دي اف وبتصور فيديو بفريم 1080 بكسل بفريمات 30 فريم بير سكند. نيجي بالنسبه للاود سبيكر، فهو ستيريو من الاسفل من الاعلى، ودي برضو نقطه قوه وميزه قويه بالنسبه لها او بالنسبه للتليفون، لكن ما بيدعمش تركيب الجاك 3.5. نيجي بالنسبه للكوميونيكيشن، فهو باحدث حاجه، الواي فاي باحدث حاجه ودول باند، البلوتوث 5.2، الجي بي اس موجود والدول باند، الان اف سي موجود والراديو مش موجود، اليو اس بي تايب سي من نوع 2.0. نيجي بالنسبه للبصمه، فالبصمه جانبيه في زر الباور، والسنسورز جميع السنسورز الموجوده في التليفونات. البطاريه من نوع الليثيوم 4800 ملي امبير، معاه شاحن سريع قوي 66 واط بيشحن 90% في 30 دقيقه، والتليفون ده فيه ريفيرس تشارجنج او شحن عكسي 5 واط. بينزل منه زي ما باين في الصور الريسنج بلاك الشيك اللي احنا قلنا عليه المطعم بالفسفوري، والبلاك العادي، والسيلفر او الفضي اللي موجود.
سعر التليفون ده وقت تصوير الحلقة 300 يورو، يعني بالمصري احنا بنتكلم في 6000 جنيه مصري قبل الضرايب والجمارك. سعر جميل ورائع مقارنة بالإمكانيات والأوبشن والفيتشرز اللي بيقدمها التليفون ده. فعلا تليفون رائع وجميل وكبير ومساحته رائعة، شاشة قوية، بروسيسور قوي، تردد الشاشة 144 هرتز، حاجة تستحق الاحترام فعلا. عشان كده هو مخصص لفئة الألعاب. ولكن طبعا واحنا بنراجعه تكتشف ان الكاميرات والتصوير بتاعته رائعة برضه وجميلة. برضه تلاقيه مناسب للناس اللي بتعمل محتويات على السوشيال ميديا. لغاية ان احنا وصلنا لنهاية الحلقة. لو اتطرح او جه خبر امتى بالظبط هيطرح للبيع في مصر، هبلغ حضراتكم ونخاطب الشركة، يمكن يبعتوا لنا تليفون نعمل له انبوكسنج وريفيو. لغايه ان احنا وصلنا لنهايه الحلقه، مش هنسى اوصي حضراتكم زي كل مره ما تنسوناش السبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، الكومنتس، وهنرد على حضراتكم على طول. زر الجرس لو سمحتم فعلوه. صندوق الوصف اسفل الفيديو هتلاقوا فيه لينك من شركه جوميا، خشوا خدوا فكره عن المعدات والاكسسوارز بتاعت الموبايلات. لو عجبتكم حاجه اشتروها دعما للقناه. شكرا جدا لحسن استماعكم. السلام عليكم.